السلام عليكم. ان شاء الله في الفيديو غنخدموا ليكزارسيس 6 في الدياغرام دو فاز. قالك اي بي سونتو اوكسيد ميكس دو ماس مولير، عطاونا لا ماس مولير ديال ا ولا ماس مولير ديال بي. اي الفوندون ريسبكتيفمون عطاونا لا تمبيراتور ديال الفوزيون ديال ا و ديال بي. لو كومبوزي ا بريزون سي سوليسيون سوليد. il existe deux composés définis. بالنسبه للكومبوزي ديفيني سي لا كومبوزيسيون ديالو 66% بالنسبه لبي، والكومبوزي ديفيني الاخر دي 75% بالنسبه لبي. كاين واحد البوان اوبجيكتيف 34 مول في المية بالنسبه للبي، ودرجه الحراره ديالها 875. لاناليز شيميك دي كومبوزي سي دي دون لو ريزولتا سويفون اكسبريمي اون بورسونتاج ماسيف. السؤال الاول ديتيرميني لي فورمي شيميك لو بلي سامبل دي كومبوزي سي دي اون ديدوير سي دو ا اي بي. باش نحددو هاد لي كومبوزي سي و دي اللي كيتكونوا من البوتاسيوم والكالسيوم والسوفر والاكسجين، وعطاونا لي ماس مولير ديالهم، غنبدا بالكومبوزي سي. كنديرو كيساوي ليا ك اللي هو بوتاسيوم، وكندير بورسونتاج ماسيك ديال هاد البوتاسيوم بالنسبه للكومبوزي سي اللي كيساوي 17.519 على لا ماس مولار ديال البوتاسيوم اللي كتساوي 39 غرام بار مول. نفس الطريقه بالنسبه للكالسيوم، بورسونتاج ماسيك ديال الكالسيوم بالنسبه للسي عطاوني لي كيساوي 17.958. لا ماس مولار ديال الكالسيوم كتساوي 40.08. السوفر 21.507. لا ماس مولار ديال السوفر كتساوي 32 غرام بار مول. اكسجين بورسونتاج ماسيك كيساوي 43.016. لا ماس مولار ديال الاكسجين كتساوي 16 غرام بار مول. دونك كلشي عندنا في المعطيات. بالنسبه للبوتاسيوم غادي يخرج لك 0.449، الكالسيوم 0.448، السوفر 0.672، اكسجين 2.3885. في هذه الحاله كنقسموا على اصغر عدد اللي هو 0.448. غادي نحصلوا على الكومبوزي سي اللي كيعطينا ك سي ا سوفر 3 سيغ 2 اكسجين 6. كنضربوا في جوج باش نحيدوا هذا المقام اللي عندي لتحت، اصبح لي ك 2 سي ا 2 اس 3 او 12. كنعرفوا بان الكالسيوم والبوتاسيوم مشارجين بوزيتيف، لان هاد البوتاسيوم جانا في الكولون الاول وهاد الكالسيوم جانا في الكولون الثاني، هادو كيكونوا مشارجين بوزيتيف. بقى لينا اس او 4 اللي منه 3 ديال المرات هذا مشارجين نيجاتيف، لان باش نحصلوا على واحد الكومبوزي انطلاقا من لي زانتيراكسيون ديال لي موليكول. دونك هنا عندنا اس 3 او 12 عملنا بواحد 3، كنديروا اس او 4 بين قوسين 3، وهذا هو الكومبوزي سي. نفس الطريقه الا بغينا نحددوا هاد الكومبوزي دي، هذه هي لا كوريكسيون. دونك بلا ما نبقى نعاود نفس الطريقه، دونك دي غيخرج لكم كيساوي ك 2 سي ا 3 اس او 4 4. للتذكير فقط، هاد التمرين ما عطاوناش بورسونتاج ماسيك ديال الاكسجين. الا بغيتو تجبدوا البورسونتاج ماسيك ديال الاكسجين كديروا 100 وكتنقصوا منها البورسونتاج ماسيك ديال البوتاسيوم وديال الكالسيوم وديال السوفر بالنسبه للكومبوزي سي، وكذلك طبقوها بالنسبه للكومبوزي دي. دابا خاصنا نستنتجوا الفورمي شيميك ديال ا وديال بي انطلاقا من هاد لي دو كومبوزي ديفيني. بوتاسيوم جا في الكولون الاول دوغري دوكسيداسيون ديالو بليس 1، كالسيوم جا في الكولون الثاني دوغري دوكسيداسيون ديالو بليس 2. دونك لي شارج ديالهم بوزيتيف، هادو راه معروفين. علاش قلت لكم هادشي؟ حيت هذا ك مشارجي بوزيتيف غيمشي مع هذا مشارجي نيجاتيف اللي هو اس او 4، وهاد سي ا 2 تا هو مشارجي بوزيتيف غيمشي مع هذا اللي مشارجي نيجاتيف اس او 4 2. ك 2 غيمشي مع واحد اس او 4، غادي تبقى لينا سي ا 2 اس او 4 2. بالنسبه للكومبوزي دي، ك 2 غيمشي مع واحد اس او 4، غتبقى لنا سي ا 3 اس او 4 3. الفورمي شيميك ديال ا هي ك 2 اس او 4، حيت اللي درتي جوج مضروبه في لا ماس مولار ديال ك زائد لا ماس مولار ديال ا زائد 4 مضروبه في لا ماس مولار ديال الاكسجين غتلقاها كتساوي 174 غرام بار مول. هانت لقيتي الكومبوزي ا. بالنسبه للفورمي شيميك ديال بي، عندنا سي ا 2 اس او 4 2، عندنا سي ا 3 اس او 4 3. نعمل هنا بجوج غتعطيك سي ا اس او 4، عملت هنا بثلاثه غتعطيك سي ا اس او 4. غادي تاخذ هذيك سي ا اس او 4 وغادي تتاكد من هاد لا ماس مولار ديال بي. الا درتي لا ماس مولار ديال الكالسيوم زائد لا ماس مولار ديال السوفر زائد 4 مضروب في لا ماس مولار ديال الاكسجين غادي تلقاها كتساوي 136 غرام بار مول، وانت لقيتي الفورمي شيميك ديال الكومبوزي بي. السؤال الثاني، dessiner à partir de ces données le diagramme de phase le plus simple et indiquer les phases présentes dans chaque domaine. من خلال هاد المعطيات خاصنا نرسموا هاد الدياغرام، ومن بعد نحددوا لا فاز اللي كاينه في كل مجال. المعطى اللي باقي ناقص لينا هما لي كومبوزيسيون ديال هاد لي دو كومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت اللي هما سي و دي. كيفاش غادي نحددوا لي كومبوزيسيون ديالهم؟ هادشي ديجا تكلمنا عليه في فيديوهات سابقه بطريقه سهله. غادي ناخذ الكومبوزي ا اللي لقيناه هو ك 2 اس او 4 نديرو بين قوسين وغنسمي ا،
وغناخد الكومبوزي بي اللي لقينا اللي هو CaSO4 ونديرو بين قوسين ونسميه بي. هاد A و B كيمثلوا لينا شحال عندنا من K2SO4 وشحال عندنا من CaSO4. غير هما هاد A و B غادي نخرجوهم انطلاقا من الكومبوزي ديفيني C. غادي نخرج K2SO4 غادي نلقى وحده، بينما CaSO4 غادي نلقى جوج ديال المرات. غنجي غندير فراكسيون ماسيك بالنسبه ل CaSO4، سواء تاخذها بالنسبه ل CaSO4 سواء تاخذها بالنسبه ل K2SO4، حيت في الرسم غادي تخرج لك بنفس لا كومبوزيسيون. حنايا خديناها بالنسبه ل CaSO4، درنا الفراكسيون ماسيك ديال CaSO4 اللي عندها جوج على جوج زائد واحد هي 3، جوج على 3 كتساوي 0.66، اللي ضربتوها في 100 كتعطيكم 66%. اذا لا كومبوزيسيون ديال هاد الكومبوزي ديفيني جانا في لا كومبوزيسيون 66% بالنسبه ل CaSO4. نفس الطريقه بالنسبه للكومبوزي ديفيني دي، غادي نلقى K2SO4 منه واحد و CaSO4 منه 3. غندير الفراكسيون ماسيك ديال CaSO4 اللي عندنا منه 3 على 3 زائد واحد هي 4، دونك 3 على 4 هي 0.75، كنضربها في 100 كتعطيكم 75%. اذا لا كومبوزيسيون ديال الكومبوزي ديفيني اللي هو دي جاني في لا كومبوزيسيون 75% بالنسبه ل CaSO4. جميع المعطيات عندنا. دابا كيبقى لك غير الرسم. الكومبوزي A اللي هو K2SO4 كنحطوه على اليسار، الكومبوزي B هو CaSO4 كنحطوه على اليمين. هاد لي دو زاكس فيرتيكو اللي واقفين راسيا كتكون فيهم درجه الحراره، اما لاكس اللي عندنا لتحت افقيا كتكون فيه لا كومبوزيسيون. K2SO4 كينصار لينا عند درجه الحراره 1011 دوغري سيلسيوس، و CaSO4 كينصار لينا عند درجه الحراره 1462. غنبداو بهاد الكومبوزي ديفيني دي افوزيون نو كونغريونت اللي جانا في لا كومبوزيسيون 75% بالنسبه ل CaSO4. طومبيراتور دو ديكومبوزيسيون ديالو هي 1004 دوغري سيلسيوس، وهذا هو الرسم ديالو اللي درتو باللون الاحمر. دونك هادشي كيبقى غير كيتعاود. حاجه اللي جديده هنا هي سوليسيون سوليد، حتى نوصل لها ونوريكم الطريقه ديال الرسم ديالها. وبالنسبه للكومبوزي ديفيني افوزيون نو كونغريونت اللي هو سي، جانا في لا كومبوزيسيون 66% بالنسبه ل CaSO4. لا طومبيراتور دو ديكومبوزيسيون ديالو هي 936 دوغري سيلسيوس. هذا هو الرسم ديالو. غنجيو دابا نمثلو لو بوين اوتيكتيك اللي جاتنا في لا كومبوزيسيون 34% بالنسبه ل CaSO4. درجه الحراره ديالها هي 875 دوغري سيلسيوس. كنجي في هاد درجه الحراره كنرسم واحد الخط افقي، وفي هاد النقطه اللي شرت ليها بالسهم اخضر عندي البوين اوتيكتيك، وكنجي كنرسم المنحنى ديالي، وهاد لي بوين P1 P2 كنسميهم بوين بريتيكتيك كتكون خارجه على هاد الكومبوزي ديفيني سي. الا رجعنا للتمرين قالك لو كومبوزي A بريزونس ان سوليسيون سوليد. لو كومبوزي A هو K2SO4. الرسم ديال سوليسيون سوليد كيكون على هاد الشكل. هنا ما كناخذوش شي قيم اللي مضبوطه باش نرسموا هاد سوليسيون سوليد، يعني لا كومبوزيسيون اللي شي واحد خداها مثلا بحال هكايا وغير لا كومبوزيسيون راه عادو صحيحه، غير هي كتجي في لافان ديال هاد الخط الرئيسي اللي فيه البوين اوتيكتيك وكنهودو هاد الخط حتى لتحت. دونك دابا كيبقى لينا كل مجال نحدو لا فاز اللي فيه. بالنسبه للمجال الاول كيكون عندنا الليكيد هوموجين. المجال الثاني شفت على اليمين غنلقى الليكيد، ولا شفت على اليسار غنلقى سوليسيون سوليد ديال K2SO4. المجال الثالث اللي شفنا على اليمين غنلقى CaSO4 3 سوليد، ولا شفنا على اليسار غنلقى الليكيد. المجال الرابع اللي شفت على اليمين غنلقى هاد كومبوزي ديفيني دي اللي هو K2CA3SO4 3 سوليد، ولا شفنا على اليسار غنلقاو الليكيد. بالنسبه للمجال الخامس غنشوف على اليمين غنلقى هاد كومبوزي ديفيني سي، نشوف على اليسار غنلقى الليكيد. بالنسبه للمجال 6 عندي سوليسيون سوليد ليميت دو K2SO4. المجال 7 غنشوف على اليمين غنلقى هاد كومبوزي ديفيني سي اللي هو K2CA2SO4 3 سوليد، ولا شفنا على اليسار غنلقاو سوليسيون سوليد دو K2SO4. مجال 8 غادي نشوف على اليمين غنلقى هاد الكومبوزي دي، غنشوف على اليسار غنلقى هاد الكومبوزي سي. مجال 9 غنشوف على اليمين غنلقى هاد الكومبوزي CaSO4 3 سوليد، شوف على اليسار غادي نلقى هاد الكومبوزي دي اللي هو K2CA3SO4 3 سوليد. اخر سؤال تراسي كومونتي لا كورب داناليز تيرميك دي كومبوزي سي. خاصنا نديرو لا كورب داناليز تيرميك بالنسبه لهاد الكومبوزي سي. لا كورب داناليز تيرميك ديجا شرحناها فيديوهات متعدده اللي كتكون فيها الغفواديسمون التبريد بدلالة الزمن. هاد لا كومبوزيسيون 66% بالنسبه ل CaSO4 كنلقاو هاد الكومبوزي سي. دونك الصدام الاول كاين اباريسيون بروميير كريستال ديال CaSO4، من بعد كيبقى غادي الغفواديسمون الليكيد كيعطينا CaSO4، وكيبقى غادي الغفواديسمون حتى البروميير بالي
اللي جانا في 1004 دوغري سيلسيوس. هاد لا ريجيون 3 اللي عندنا فيها الليكيد بليس سي ا اس او 4 كيعطينا هاد الكومبوزي ديفيني دي اللي هو كادو سي ا 3 اس او 4 4. من بعد كيبقى غادي الغوفواديسمون في لا ريجيون 4 اللي الليكيد عطانا هاد الكومبوزي دي اللي هو كادو سي ا 3 اس او 4 4. غيبقى غادي الغوفواديسمون حتى دوزيام باليي اللي كتكون فيه درجة حرارة ثابتة، بحيث هاد الليكيد زائد هاد الكومبوزي ديفيني دي كيعطيونا هاد الكومبوزي ديفيني سي. كيبقى غادي الغوفواديسمون كنلقاو غير كومبوزي ديفيني سي اللي هو كادو سي ا 2 اس او 4 3. وهنا كنكون وصلنا للنهايه ديال هاد الفيديو. ان شاء الله في الفيديو اللي جاي غادي نشوفوا واحد اكزرسيس بطريقه مختلفه على هاد الاكزرسيس، يعني كل فيديو كنشوفوا غير شي حاجه اللي جديده.